السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ إن شاء الله بخير. اليوم مع تطبيق تايجر كاش ايرادي، تطبيق رهيب جدا، شيء جدا. هذا التطبيق رهيب. شنو التطبيق؟ قصته تروح من الانترنت عن طريق الذات، عندها اليوم المجاني كل يوم تفعله تحصل 150 دينار. تدخل التطبيق، أول ما تدخل يطلب منك رمز دعوة، طبعا هذا رمز الدعوة قدامكم تسجل به. بعدين تسجل تجمع دنانير، كل 150 دينار، كل يوم 150 دينار، تجمع 5000 دينار تحصل $1. المهم مثل تطبيق سنتات بالضبط.